مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. Alors la vidéo تاع اليوم حتكون une réponse على واحد l'étudiant demandات لي شكون هو l'orthophoniste وشنو هي خدمته وين يقدر يخدم كاع. Alors les étudiants ou les mamans, la vidéo هذه une petite explication على l'orthophoniste وشكون هو. الحاجة الأولى l'orthophoniste ستاني خريج الجامعة. alors الفرع تاع التخصص تاعو هو علوم اجتماعية وعلوم إنسانية. هذا الميدان اللي يقرا فيه. الفرع تاعو هو علوم اجتماعية والتخصص تاعو هو أورتوفونيا. يقراو نورمالمون في لي زونيفرسيتي ما على باليش لا موين تاع الاورتوفوني شحال مي نورمالمون بروميير اني تكون ترون كومون يعني جذع مشترك علوم اجتماعيه وعلوم انسانيه. ومن بعد الدوزيام اني عام ثاني ديروا تخيروا التخصص تاعكم تخيروا سواء علم النفس سواء اورتوفونيا. الو اورتوفونيا كيما هذا العام في اليونيفرسيتي اللي قريت فيها انايا قريت في بوزريعه لا موين تاعها معدل القبول تاعها هو 12. العام اللي فات ما باليش شحال كان مي هذا العام كان راهو 12. وشنو تاني من بعد تجوزو دوزيام اني تروزيام اني تقراو عادي لي اس دو فيزوج بلس لو ستاج براتيك والميموار تاعكم. هذا هو واش يقرا لورتوفونيست. ومن بعد يزيد الماستر وين يزيد يتخصص في كاش تروبل ولا كاش اعاقه من الاعاقات اللي قراها كان جاز عليها ديجا في لا ليسونس تاعو. واحده اخرى باش اللي راهم يقراو دوكا دوزيام اني ولا اللي بداو يقراو بروميير اني وراهم دايرين في راسهم البيت تاعهم هم يقراو في يتخصصوا في مجال الاورتوفونيا. نصيحه انكم سيو طلعوا عوامكم كامل سون غاتراباج طلعوا بلا ما تدخلوا غاتراباج باش هكا تضمنوا يعطيكم التخصص هذا. حاجه واحده اخرى نجوزوا ليها دوكا هي لورتوفونيست وين يقدر يخدم كاع. الوغ الحاجه الاولى واللي اي اورتوفونيست يقدر يديرها من ليسانس هو يحل الكابيني تاعو يقدر عنده الدغوا يحل سون بروبر كابيني. حاجه واحده اخرى يخدم في لي زوبيتو يخدم في السبيطارات في لي سيرفيس بيدياتري او ار ال يقدر يخدم في لي كراش يقدر يخدم في لي زيكول بريفي ولا ايتاتيك يقدر يخدم في لي سونتر مراكز تاع الاعاقات ولا التخلف الذهني ولا لي تريزوميك. تاني ريسامون سمعت بلي يقدر الاورتوفونيست يخدم في كمستشار تربيه في المدارس بوكو بليس في لي ليسي جو بونس كاين مستشار تربيه ميم في المتوسطه. مي لازم لك شهاده المعادله شهاده ليكيفالونس لازم لك ليكيفالونس الدبلوم تاعك اللي تقدروا تجيبوها مديريه التربيه. نورمالمون تما دوموندي تدفعوا الدبلوم تاعكم هما يعطوكم واش تقدروا ولا شنو هما لي بوست اللي الدبلوم تاعك يحلك هاد المناصب. دوكا نجوزو لي موديول اللي تقراوهم كامل. الوغ بروميير اني نبداو بروميير اني واش تقراو 2 سيمستر من الورقه باسكو مانيش شافيه عليهم كامل. الوغ بروميير اني في الاس 1 عندكم تقراو مدخل الى الانثروبولوجيا مدخل الى علم النفس مدخل الى علم الاجتماع ومدخل الى الفلسفه مدارس ومناهج واحد احصاء وصفي اعلام آلي واحد وحدة تعليم استكشافية مدخل إلى الاقتصاد واحد فرض والثقافة ولغة أجنبية. هادو في الأس 1 تقراوهم كاع لي موديول. هذا السنة الأولى تكون جذع مشترك هنا اللي حتفيق انتيا وشنو هما ميولاتك باسكو حتقراي كاع دوزي على كاع التخصصات. الوغ السداسي الثاني حتقراي مدخل إلى علوم التربية مدخل إلى الديموغرافيا مدخل إلى الأورتوفونيا ومجالات العلوم الاجتماعية مدارس ومناهج 2 إحصاء استدلالي إعلام آلي 2 وحدة وتاريخ الجزائر الثقافي مدخل إلى المجتمع المعلومات ولغة أجنبية 2. هذا فيما يخص السنة الأولى. يعني ما كي تسمعوا هكا الوحدات ما يبانوش واعرين بزاف سي جوست كاين وحدات تاع شويه حساب كيما الاحصاء ومنا مي سامبل الاحصاء تاعهم سامبل مام مدخل الاقتصاد تاني سامبل. وشنو تاني ما كاش حاجه كومبليكي. والاس 2 حتحلالكم اكثر باسكو حتتعمقوا شويه وتتطرقوا
تطرقوا شويه للتخصصات سورتو كي تعرفوا على الاورطوفونيا تما تزيدوا تحبوها اكثر. انا تما حبيتها في الاسد تاع بروميير اني تما لي زدت حبيت الاورطوفوني. وحين يكونوا كاع دي زيكسبوزي لا ماجوريتي تاع لي موديول تاعنا يروحوا دي زيكسبوزي. سنه ثانيه هنا يبدا التخصص تاعك اورطوفونيا. عندك لسانيات، علم علم الصوتيات، تشريح وفيزيولوجيه الجهاز النفسي والصوتي، تشريح وفيزيولوجية الجهاز العصبي 1، منهجية البحث 1، القياس النفسي والاختبارات السيكومترية، علم النفس النمو، ولغة متخصصة. هذه تاع فرنسي اللي تقراو كاع اللغة المتخصصة هذا تقراو كاع لي تيرم تاع الاورطوفوني اون فرنسي، تسمى المصطلحات العلمية تاع الاورطوفونية تقراوهم بالفرنسية. الاس 2 عندك علم النفس اللغوي، تشريح فيزيولوجيا 2، فونولوجيا، تشريح فيزيولوجية الجهاز العصبي 2، منهجية البحث 2، اختبارات الأورطوفونية، النمو اللغوي واللغة المتخصصة 2. أما بما كي ندوزو لسنة الثالثة كيف سنة تانية كيف سي دي زيكسبوزي. من الحاجة المليح اللي نوصيكم عليها ديروها وما ديروش كيما درت انا، دخلوا ليكو سورتو لي موديول اللي فيهم ليكو. بون كاين اللي ما عندهمش تي دي، اللي عندهم اللي ما عندهمش تي دي كاين ادخلوا ماكسيموم لي كور باسكو ترفدوا مع عند الاساتذه في لي كور. سنه ثالثه عندكم اضطرابات اللغه الشفويه، اساليب التكفل، اعاقه سمعيه. هنا ندخلوا اكثر في سنه ثالثه تدخلوا اكثر في الاضطرابات، تتعرفوا عليها وديروا التكفل تاعها، تما تجوزوا لا براتيك. اضطرابات اللغه الشفويه واساليب التكفل، اعاقات سمعيه واساليب التكفل، اضطرابات السمع والصوت وإعادة التأهيل، العلوم العصبية المعرفية، أساليب التشخيص والفحص، اللسانيات العربية واضطرابات اللغة، اضطرابات النمائية الشاملة، الحوكمة وأخلاقيات المهنة ولغة متخصصة. السداسي الثاني، وهادو ما كاع راكم تقراوهم اون باراليل توجدوا الميموار تاعكم. عندكم ميموار لي زيكسبوزي و عندكم لو ستاج براتيك. il vaut mieux ما تخلوش كل شيء نطم عليكم باسكو كي يلحق الوقت باش تمدوا الميموار تولوا تتجاراو وما تفروها جوزوا لي زيكزامان، ما تفروها توجدوا لي زيكسبوزي تاعكم، ما تعطيو الميموار. الوغ الحاجه اللي ديروها سيو فهموها وديروا الريزومي تاعها في نهارها باش كي يديروا عليكم. الوغ السداسي الاخر ولا السداسي الثاني تاع السنه الثالثه عندك هو وحده والله وحدة التعليم الأساسية. الوغ عندك اضطرابات اللغة المكتوبة وأساليب التكفل، الحبسة وأساليب التكفل، اضطرابات اللغة عند ذوي الاحتياجات الخاصة، علم النفس العصبي العيادي، ودراسة حالة المخدرات والمجتمع، بلس التربص الميداني والمذكرة. هذه هي هذا هما شحال تقراو كاع في البروميير اني والتروازيام اني. نورمالمون حاجه ماشي كومبليكي، فو جوست تحطوا راسكم بيان وتسيو ما تدخلوش غير طراباج ماكسيموم باسكو تنطم عليكم. قرايه سهله ماشي واعره بزاف الا حطيتوا راسكم بيان، سورتو اللي داروا سيانتيفيك تجيهم بزاف سهله باسكو سورتو لي موديول تاع troisième année ولا deuxième année الاس 2 يبداو لي موديول تاع التشريح وهادو كاع قريناهم في الليسي يجوكم بزاف ساهلين. الاناتومي هذيك تجيكم بزاف سهله. الو لا فيديو تاعنا حد خلاص هنايا، ان شاء الله تكون عجبتكم. الا عندكم دوطخ كيستيون خلوهم لي تحت في لي كومونتير باش نجاوب عليهم في اون بروشين فيديو. الوغ لا فيديو بروشين قولوا لي نتوما اسكو راكم حابين نكمل نجاوب على كاش كيستيون ولا نبداو في نخير كاش موديل نهضر عليه ولا نبدا بالاضطرابات ديريكتومون. قولكم تهلاو في روحكم اي بون كوراج. سلام.